በቃ የሆነ ቦታ አልተመቸህም አይደል ልቀቅ ምን ትሰራለህ ወላሂ የቂያም ቀን እኔ ሰፈሩ ስላልተመቸኝ ነው ያልሰገድኩት ምናምን አያዋጣም ለምን ያልተመቸህ ሶላት አትሰግድም ተብዬ ሂጃብ አትለብሽም ተብዬ መስጂድ አሰራም ተብዬ ታዲያ አትለቅም ነበር ነው እኮ የሚለዋል ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها إنه يا الله مدرس سفيان لبرم إذا بيتطببه زيها تدم عكسهم بيكلكلوا شريه دهات تمارم شريه دهات كرام السجد من سلكرهن ورقنا من اللي كربهنه ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا يا الله مدرس سفيان لبرم ويلك أشوه إسلام اندلباتشو متمارو بس ديناتشو اندلباتشو متكبروا بس وتعالى من قالوا هداتشوهم يقد زايو من عندنا بقى كذي كهدك روحه ميوت أي مسلوه يهو نبي لككو كو مكان كو لكو سيهدو زور بلو يايو والله ودش الله مكة لولا قومك أخرجوني ما خرجت هزبوتش عبارون ينجي تيش مهد الفلق مكان تلو وطوالكو لا دين سيبان